كان أول لواء عقده الرسول صلى الله عليه وسلم لحمزة بن عبد المطلب إذ بعثه في سرية إلى سيف البحر من أرض جهينة. وقيل إن أول لواء عقده الرسول صلى الله عليه وسلم لعبيدة بن الحارث بن المطلب. قال ابن إسحاق: فكانت راية عبيدة بن الحارث فيما بلغني أول راية عقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم للإسلام لأحد من المسلمين. بعث الرسول صلى الله عليه وسلم حمزة بن عبد المطلب إلى سيف البحر من ناحية العيص في 30 راكبا من المهاجرين ليس فيهم من الأنصار أحد، فلقي أبا جهل بن هشام بذلك الساحل في 300 راكب من أهل مكة، فحجز بينهم مجدي بن عمرو الجهني، وكان موادعا للفريقين جميعا، فانصرف بعض القوم عن بعض ولم يكن بينهم قتال. وكان الذي يحمل لواء حمزة أبا مرتد الغنوي. وقال بعض الرواة: كانت راية حمزة أول راية عقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم لأحد من المسلمين، وذلك أن بعثه وبعث عبيدة كانا معا، فشبه ذلك على الناس. شهد حمزة بن عبد المطلب غزوة بدر وأبلى فيها بلاء عظيما. وكان حمزة بن عبد المطلب هو الذي ابتدأ قتال المشركين في غزوة بدر. وقد خرج رجل من جيش قريش هو الأسود بن عبد الأسد المخزومي القرشي، فقال: أعاهد الله لأشربن من حوضهم أو لأهدمنه أو لأموتن دونه. فلما خرج إليه حمزة بن عبد المطلب، فلما التقيا ضربه حمزة فأطن قدمه بنصف ساقه وهو دون الحوض، ووقع على ظهره تشخب رجله دما نحو أصحابه، ثم هبى إلى الحوض حتى اقتحم فيه يريد أن يبر يمينه، وأتبعه حمزة فضربه حتى قتله في الحوض. ثم خرج بعده عتبة بن ربيعة بين أخيه شيبة بن ربيعة وابنه الوليد بن عتبة، حتى إذا فصل من الصف دعا إلى المبارزة. خرج إليه فتية من الأنصار 3 وهم عوف ومعود ابن الحارث وأمهما عفراء، ورجل آخر يقال هو عبد الله بن رواحة. فقالوا: من أنتم؟ فقالوا: رهط من الأنصار. قالوا: ما لنا بكم حاجة. ثم نادى مناديهم: يا محمد، أخرج إلينا أكفاءنا عن قومنا. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: قم يا عبيدة بن الحارث، وقم يا حمزة، وقم يا علي. فلما قاموا ودنوا منهم قالوا: من أنتم؟ قال: عبيدة عبيدة، وقال حمزة حمزة، وقال علي علي. قالوا: نعم، أكفاء كرام. فبارز عبيدة وكان أسن القوم عتبة بن ربيعة، وبارز حمزة شيبة بن ربيعة، وبارز علي الوليد بن عتبة. فأما حمزة فلم يمهل شيبة أن قتله، وأما علي فلم يمهل الوليد أن قتله. واختلف عبيدة وعتبة بينهما ضربتين، كلاهما أثبت صاحبه، أي جرحه جراحة لم يقم معها. وكر حمزة وعلي بأسيافهما على عتبة فزفف عليه، واحتمل صاحبهما فحازاه إلى أصحابه. وكان حمزة يعلم في الحرب بريشة نعامة، وقاتل يوم بدر بين يدي الرسول صلى الله عليه وسلم بسيفين. وقد روي عن عبد الرحمن بن عوف أنه قال لي أمية بن خلف وهما أسيران عنده: يا عبد الإله، من الرجل منكم المعلم بريشة نعامة في صدره؟ قلت: ذاك حمزة بن عبد المطلب. قال: ذاك الذي فعل بنا الأفاعيل. شهد حمزة بن عبد المطلب غزوة أحد وقتل بها،
وكان قتل من المشركين قبل أن يقتل 31 نفسا. قاتل حمزة حتى قتل أرطاه بن عبد شرحبيل بن هاشم، وكان أحد النفر الذين يحملون اللواء. وكذلك قتل عثمان بن أبي طلحة وهو حامل اللواء، وهو يقول: إن على أهل اللواء حقا أن يخضبوا الصعدة أو تندقا. فحمل عليه حمزة فقتله. ثم مر به سباع بن عبد العزى الغبشاني، وكان يكنى بأبي نيار، فقال حمزة: هلم إلي يا ابن مقطعة البذور. وكانت أمه أم أنمار مولاة شريق وعمرو بن وهب الثقفي، وكانت ختانة بمكة. فلما التقيا ضربه حمزة فقتله. وقد روي عن ابن الشياب أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم آخر أصحابه يوم الشعب، يعني يوم أحد، ليس بينه وبين العدو غير حمزة، قاتل العدو حتى قتل. وقد قتل الله على يديه رضي الله عنه من الكفار 31 رجلا، وكان يدعى أسد الله. وكان جبير بن مطعم النوفلي القرشي قد دعا غلاما له حبشيا يقال له وحشي، يقذف بحربة له قذف الحبشة قلما يخطئ بها، فقال له: اخرج مع الناس، فإن أنت قتلت حمزة عم الرسول صلى الله عليه وسلم بعمي طعيمة بن عدي فأنت عتيق. وكان وحشي كلما مر بهند بنت عتبة أو مرت به تقول: ويها أبا دسمة، اشفي واشتفي، تحرضه على قتل حمزة بن عبد المطلب. وكان حمزة يقاتل يومئذ بسيفين. فقال قائل: أي أسد هو حمزة؟ فبينما هو كذلك إذ عثر عثرة وقع منها على ظهره، فانكشف الضرع من بطنه، فزرقه وحشي الحبشي مولى جبير بن مطعم بحربة فقتله. ومثل به المشركون وبجميع قتل المسلمين إلا حنظلة بن أبي عامر الراهب الأوسي، لأن أباه كان مع المشركين فتركوه لأجله. وجعلت نساء المشركين هند بنت عتبة وصواحباتها يجدعن أنف المسلمين وآذانهم ويبقرون بطونهم. وبقرت هند بطن حمزة فأخرجت كبده، جعلت تلوكها فلم تصغها فلفظتها. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: لو دخل بطنها لم تمسها النار. وذكر موسى بن عقبة أن الذي بقر عن كبد حمزة وحشي، فحملها إلى هند فلاكتها فلم تستطع أن تسيغها، والله أعلم. وكان مقتل حمزة بالنصف من شوال من السنة الثالثة للهجرة، وكان عمره 57 سنة، على قول من يقول إنه كان أسن من الرسول صلى الله عليه وسلم ب2 وقيل كان عمره 59 سنة، على قول من يقول إنه كان أسن من الرسول صلى الله عليه وسلم ب4 سنين، وقيل كان عمره 54 سنة. وهذا يقوله من جعل مقام الرسول صلى الله عليه وسلم بمكة بعد الوحي 10 سنين، فيكون للرسول 52 سنة، ويكون لحمزة 54 سنة.